أوهبتك برحمك وأطلت النظر إليك من بعيد، رأيتك بخير لا تستكي الفقر، فأيقنت بأن لا مكان لمكاني، فبقائي ما كان إلا أحاسيس تراودها الشكوك. بدأت أعيش وكأني على أهبة الرحيل، لم أشعوذ في حبك كما ذكرت، ووددت خطف بقايا قلبك والقليل من رائحة عطرك والبعض من همسات صوتك، ودمج حلم لأحصل على خليط من السحر، لعلي أسترجع ضجيج البدايات الجميلة.